اليوم نشوفوا شنو سوسو محضرت لنا في الكوجينه. امي عسلامة امي. يسلمك. مرحبا بك في الكوجينه نتاعك. يعيشك. شنو محضرت لنا؟ يتلفت لنا عاد قول لنا شنو محضرت لنا. محضرة طاجين. طاجينه. طاجين وسلطة خضراء. يدور عاد احكي لي شوية على الطاجين. إيه، شنو تقول عادة للي يكتبوا لك في الكومنتات؟ إيه، تغزري لهنا في التليفون. يعطيهم الصحة وياخذ خاطرهم كي يكلموا ينجدوا عليا ويسألوا عليا وبارك الله فيهم وهنا معاكم. واليوم لبست لهم الطبلية. اليوم لبست الطابلية على خاطر الأخرى تمسخت لي. شنو تقول لجماعة اللي يتبعوا فيك من تونس وتزاير وليبيا؟ يتبعوا فيك ثلاثة بلدان. يعطيهم الصحة وياخذ خاطرهم. مرحبا بهم في تونس. هاي ورينا توا الطريقة متاع الطاجين شنو اللي حضرت. هي طاجين العادة والزمان نتاعنا متاع بكري. اي. خذيت البطاطا قليتها. هاي. شوية زر الدجاج طيبته وقصيته هكا شوية. عندنا الجبن، عندنا العظام، عندنا الماء متاع الدجاج باش نحطو منه شوية للطاجين، عندنا خبز مهرس، عندنا جبن وزبدة، وعندنا شوية كبار. يسألوا فيا في الكومنتات الكبار شنو هو الكبار؟ الكبار هذه حشيشة تنبت في الجبل تعمل الكبار هذا. امي هاك برشتو الطاجين، عليه تبرش فيه؟ لقيته تنفخ. بلاصة تنفخت وبلاصة عليه. يا اخي عملتو قد قد يزيهم mais normalement طاب يزي هكا هاو. زيد شوية برك. زيد شوية. البنات ça y est طاب الطاجين باش خرجوا تو من الكوشة. ما شاء الله لونه يفتق، محلاه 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 على الاخر. نستنيوه تو يبرد شوية وبعد نبرجوه. هاكا الطاجين امي انا بدي نعرف راني نعملو ومتعلمتها عليها الطريقة هذيا ديما نعملها، وانتم زيد ننصحكم باش تجربوا الطريقة اللي تو كنت توري فيها في اول ال partie الاولانية نتاع الفيديو. نحطها امي باش نعبي نفطر انا وياها. نوريكم طاجين كيفاش جاي. اغزروا برج الطاجين من جاي عالي، شفتوا حتى قعروا كيفاش قعروا كيما وجهه كيما قعروا احمر منا ومنا هاكا عالي شهي. ما فيهش معناتها كديشي كتفتفيت هذاك هاكا مقصوص زيادة مرتوب، والقصان هذا نتاعو ياسر ياسر ساهلة. هذا زاد الهريسة متاع الفنارة حارة.